دونك نبداو اكزرسيس 4 عطاونا واحد اي بعد عطاونا واحد جي صافي. دونك شنو عندنا؟ قال كالكولي اي غنمشيو نحسبوها عاديه. اول حاجه خدنا نحسب شنو عندنا فونكسيون على فونكسيون. عندي بزاف د الحوايج. اما يكون عندي او بريم على او وهادي الاغلبيه تكون عندكم صافي. الانتيغرال ديال هذا سي ال ديال او. دونك ديما شنمشي ندير؟ غنهز داكشي اللي تحت غنديرو الديريفي خصنا نلقاه الفوق. لقيتو زايد هو هذاك لقيتو ناقص هذاك ما عنديش فيه مشكل. الا لقيتو زايد تنقسم وانا راه دونك هادي عقل على هادي مزيان او والفوق او بريم هي اللي تحت تدير لها ديريفي. دونك شنو عطاونا اي اللي هي من 0 ل 1 اكس كاري بلس 1 ديال اكس. فيما تيكون عندنا بحال هادي نزل تحت ندير الديريفي ماشي تحت ندير لها الديريفي اكس كاري بلس 1 بريم شحال هي 2 زيكس. هادي 2 زيكس وهادي 1. دونك 2 زيكس خصنا نلقاها الفوق. واش عندي؟ ما عنديش، عندي اكس. دونك خاصني نبين انا شنو ناقصني. ناقصني جوج. دونك خاصني نضرب في جوج. الا ضربت تنقسم عقل معايا. الا ضربت تنقسم دونك اي جوج تولي لي زيرو. هنا خاصني نضرب في جوج. ها هي ولات ما ضرب جوج خاصني نقسم على جوج. نقسم على جوج في الاول قبل من داكشي سور اكس كاري بلس 1 ديال اكس ايكال 1 سور 2 0 1. دابا هاد 2 زيك شنو هي بالنسبه لهاد؟ هي البريم ديالها. دونك غنمشي ندير هي اكس كاري بلس 1 بريم سور اكس كاري بلس 1 ديال اكس. نسيت واحد الحاجه ضروري هنايا قبل ما ندير هاد البريم نكتب لنا اكس كاري بلس 1 فونكسيون ديريفا. ديما في الناسيونال مابقاوش تكتبوا هادي. دونك غنمشي ندير شنو هي؟ ها هي او بريم على او. هادي والديريفي ديالها هو الفوق تساوي الان دو او. دونك غنمشي ندير الانتيغرال 1 سور 2 ln la valeur absolue ديال u يعني ديال الثانية سي x كاري بلس 1 صافي ما بين 0 و 1 ايكال 1 سور 2. غادي نعوض مرة ب 1. 1 كاري شحال هي 1 بلس 1 هي 2 دونك هي ln ديال 2 موان نعوض بالزيرو. شحال عطينا؟ 0 كاري هي 0 بلس 1 هي 1 ln ديال 1 سي 0. دونك غتبقى ليا 1 demi ln de 2. دونك I égale 1 demi ln de 2. Donc faisons question 2. 1 demi ln de 2. Bien. Question 2 égale. Je vais calculer I plus J. Calculer I plus J. هذه إيكال حافظت لنا 1 sur 2 ln de 2. قال كالكولي I plus J غندير I plus J إيكال 0 1 x sur x كاري. ما يخلعكش هادشي راه ساهل. ديري x بلس 0 1 3 x كاري بلس 1 دي x. دونك تبع ديما إلا عندي نفس لي بورن 0 1 0 1 جمع ليا كلشي ديال دي اكس وحده. ها هي دي اكس وحده انتيغرال واحد. الاولى اكس سور اكس كاري بلس 1 بلس اكس 3 كاري بلس 1. عندهم نفس المقام جمعهم ديما اكس كاري بلس 1 سي اكس بلس اكس 3 ديال اكس. هنايا شنو غنمشي ندير؟ غنعمل الفوق باش بإكس خلاص عطيني 1 بلس إكس كاري سور إكس كاري بلس 1 ديال إكس إيكال 0 1 هذا مشى مع هذا بقات ليا إكس ديال إكس إيكال شنو البريميتيف ديال إكس؟ سي 1 دومي إكس كاري 1 سور 2 إكس كاري ما بين 0 و 1. دونك غنعوض مرة بالان غنعوض مرة بالزيرو. إلا عوضت بالان 1 كاري هي 1 كاري في 1 دومي هي 1 سور 2. عوضت بالزيرو راه زيرو ما غاديش نقيس. دونك إي بلس جي عملت ليا هي 1 سور
2. D'accord? Question 3, on dit voir que I égale, J égale. Ah, 3. On dit voir que J égale 1 sur 2. Donc 1 moins ln de 2. Là, vous تعرفوا. ماشي مشكل. عندنا شنو عندنا من الكل؟ عندنا I plus J égale I plus J égale 1 sur 2. Donc, J égale 1 sur 2 moins I. Ou I déjà نحسب ça. Il y a 1 demi moins I. Il y a 1 demi ln de 2. On a même 1 demi. Il y a 1 moins ln de 2. داكشي اللي طلبوا ليا